الحاجة الاولى، خلوني نقول لكم شكرا قد الدنيا، قد الدنيا واللي فيها واللي ما فيهاش، على الحب والدعم ودعاوي تاع الخير. كي نقول لكم بلي نتوما ma famille، والله ما pour jeter des fleurs ولا نقول لهم هكذا ولا non، صح نتوما ma famille. انا ما عنديش اللي يفرح معايا واللي يدعي لي هكا بالخير في غيابي، ولا اللي يحب لك t'avancer، اللي يحب لك الخير، اللي يحب لك تتهناي، اللي يحبك طلعي. قلال قلال باش ما نكذبش عليكم. تسمى نحب نقاسم معكم باش تفرحوا لي ونحس بلي عندي سند هكا، واحد يفرح لي من قلبه ويحب لي الخير ويدعي لي وكل حاجة. نتوما هما، والله غير نتوما هما ناسي وحبابي وكل حاجة. ربي يخليكم ليا ويخليكم تاج فوق راسي يا رب، يا رب يرزقني واياكم اللي كاينه في قلوبنا يا رب، وهو اعلى واعلم مش كاين في القلوب. ويعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة من نهاية العالم، يعطيكم الصحة.